اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من reactions. قبل ما ابلش هذا الفيديو ما تنسوا تحطوا like، وخلينا نوصل هذا الفيديو لل 500 likes. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتشغلوا هذا الجرس اللي بضل يطنطن حتى يوصلكم كل شيء جديد. موضوع اليوم هو عن الناس اللي ما بتقدر الفن. نحن بالوطن العربي عندنا مواهب مخبايه، ياما في ناس غنت بالحمامات وبمداخل البنايات صورت. هلا رح تسالوني ليه؟ لانه مدخل البناية في صدى، وبالحمام كمان في صدى، فبيطلع الصوت احلى، ويسمى بال auto-tune البشري. من اغنية الباذنجان طيب مقلي، الباذنجان طيب مشوي، للفنانه القديره دانا، لجمالها ولو شعراتها ولو، للفنانه ريتا حرب او شي هيك، شعراتها ولو، بتكون لابسه على نص بطن ومفرجيه ال piercing تبعتها، مثل كانه ما حدا عنده piercing بالدنيا. اللي ما بيعرف شو معناتها piercing او بما يسمى بال belly piercing، انه الحلقة التي تضع في الذكرى. كم انا طليع في اللغة العربية. وحاليا انا بقدم لكم المطرب الصاعد، هذا اللي بيجي على وجه الصحاره، يعني هذا ال top بيناتهم. هذا الانسان المفروض يروح مهرجانات، المفروض يربح جوائز، ما بيمثل بس العرب، هيدا بيمثل العالم كله، هيدا مندوب فضائي. يعني بكره بس يعملوا اجتماع الكواكب، هيدا الانسان الوحيد يلي بيمثل الكره الارضية. كيف السيارة بتشتريها full option؟ هيدا جاي انسان مفوق. بتمنى منكم انكم تحطوا السماعات وتسمعوا اجمل شيء بالحياة. لكن لكل يلي عم يحضرني، تمتعوا بهاللحظة. اغنية المطرب الصاعد من بعد اسير الاحزان ما بينبت حشيش. مساء الخير، مساء الشهرة. الحمد لله. مساء الخير، مساء الشهرة، وبيجي بيصفق وراها الحمد لله. يعني هيدا الزلمة قد منه متواضع، بيشكر ربه على الشهرة اللي هو فيها. ليك دموع، لا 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 لا، هون بس، لا هون بس. من أول كم ثانية يا زلمة، من أول كم ثانية أنا دموعي لا لا لا، ما فيك تعمل هيك يا زلمة. دموعه، دموعه كتير غاليين، دموعه والله كتير غاليين علي. ما فيك تعمل هيك يا زلمة. الأول يعني عم تبكي، كمل أو أكمل. مساء الخير، مساء الشهرة، أنا أسير الأحزان. يا باطل يا باطل، لا لا لا، ما تقولها. أسير الأحزان، أسير الأحزان، أسير الأحزان، أنت اللي بتخلي العالم كلها تحب. وانتبهوا، مش بس فنان، فاشينيستا كمان. والعافية. Education. الإنسان صار قدوتي. يا حنان، يا حنان، حبيت المستقبل. عيد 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 عيد. حبيت المستقبل، حبيت الدنيا من بعد. يا حنان. ما بعرف شو بدي اقول له لهالزلمة. أنا انغرمت فيه، يعني شو خليت بعد للجنس الآخر؟ القبلة الذي وزعها أسير الأحزان بهذا الفيديو كليب من إخراج هوليوودي عالي، قتلت وعملت حالات اكتئاب يعني بصفوف النساء والشباب. يا حنان، حبيت المستقبل، حبيت الدنيا من بعد. حبيت المستقبل، حبيت الدنيا من بعدك. يعني قصده من بعد حنان ما في حدا، ما في حدا من بعد حنان. وانا بصراحة يعني بحب اوجه لها كلمة لخطيبتي، بقول لها انسي انسي، انا ما حكون قد اسير الاحلام ولا حكون نقطة بالرومانتيكيه تبعيته. بعتذر وبقول لك سامحيني. مشكور على الخيانة، مشكور على الكذب اللي كذبتيه علي. مشكور على الخيانة، مشكور على الكذب اللي كذبتيه علي. مشكور على الخيانة، مشكور على الكذب اللي كذبتيه عليه. يعني عم يتشكرها كمان. شوف الأخلاق العالية. محمد صلاح انسوا. أنا بقول له لمحمد صلاح هلا ينسى إنه هو فخر العرب وهو مدري شو، هيدا هو فخرنا، هيدا اللي بيمثلنا. الحب الكذب اللي ما يس، الحب الكذب اللي ما يس. يا حنان، يا حنان، حبيت المستقبل، حبيت الدنيا من بعد. مشكور على كل شيء، على كل لحظات قضيناها مع بعض. على رفك يا زلمة. لا. بيعمل هيك. بهبلتك. على كل حال هيدي كانت ال reaction تبعيتي لليوم. اذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا like، واذا ما حبيتوه اعملوا dislike، ما في اي مشكلة. طنوا هذا الجرس اللي بضل يطنطن حتى يوصلكم كل شيء جديد ومش طبيعي كيف صاير بقولها الجملة مزبوط. وانا هلا مثل العادة بقول لكم يا حنان. بس اقول لك شغله، انا كثير بحبك.